السلام عليكم اعزائنا منشطي تطبيق ياسير شوفير. مؤخرا بزاف منكم سقساونا على كيفية دفع عمولة ياسير. الحاجة الاولى اللي لازم تعرفوها que ياسير تتعامل مع ثلاثة بنوك، البنك الاول اللي هو BNA، وعندنا AGB، وعندنا Trust. قبل ما تروحوا تدفعوا عمولة ياسير، الحاجة الاولى اللي لازم تعرفوها هو le code chauffeur تاعكم اللي يجي في تطبيق شوفير تحت الاسم ديالكم. Ensuite غير تدخلوا la banque تقدروا demander formulaire وتعمروه وحدكم. في ال formulaire الحاجة الاولى لازم ديروها هو الاسم واللقب ديالكم و le code chauffeur اللي لازم ما تغلطوش فيه. يجي اسم الزبون اللي ديروا فيه الياسير، تلقاو تحته الحساب البنكي تاع ياسير. رقم الحساب البنكي تاع ياسير راح تصيبوه في المنشور تاعنا. بعد الحساب البنكي تجي le montant اللي لازم تكتبوه بالاحرف وبالارقام، تسينيو ال formulaire وتدفعوا عادي. لمزيد من المعلومات يمكنكم التواصل معنا على مدار الساعة على الرقم 021 99 99 98 ولا على المواقع التواصل الاجتماعي تاعنا في le groupe ياسير.